الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها قد خاب من دساها فقط خواب من دستا کذب ثمود و تق قد خواب من دستا کذب ثمود و تقوا دین بات اشرام فقال لهم رسول الله نامت الله سقياه كذبوه فأغروها فدمتم عليهم ربهم بذنبهم فسواها كذبوه فأغروها فدمتم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخافوا عقباها الله أكبر اللهم اهل الكبرياء والعظمة واهل الجود والجبروت العظيم والرحمة واهل التقوى والمغفرة اسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله وسلم